المشاعر السلبية هي من أسوأ القيود التي تجعلك أسيرا لا تستطيع التحرك كما تريد. من الجميل أن نعلم أن السلام والسعادة والفرح والحب والنجاح جزء متأصل في طبيعتنا البشرية، ولكن ماذا عن كل هذا الغضب والحزن واليأس والكبر والغيرة والقلق والانتقادات اليومية البسيطة التي تحجب صوت الصمت الفطري بداخلنا؟ هل حقا توجد طريقة من شأنها أن تخرجنا من هذا الوحل وتحررنا، حيث نرقص مع فرح غير مقيد، نحب كل المخلوقات الحية، نتمتع بقدراتنا ونعيشها ونحقق أقصى إمكانياتنا، حيث نصبح طريقا للخير والجمال في هذا العالم؟ متى سنسمح للمشاعر السلبية التي بداخلنا أن ترحل؟ الدكتور ديفيد هاكنز يشرح لنا الطريقة التي نستطيع أن نتخلص من معاناة المشاعر السلبية عن طريق كتابه السماح بالرحيل، الطريق نحو التسليم. يوسفو أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسفول أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. الحياة لا يمكن أن تكون كل لحظاتها سعادة، فهناك مواقف مؤلمة تؤثر على حالتك المزاجية، وللأسف أن تلك المواقف السلبية تتراكم داخلنا ونحن لا نشعر بذلك. ولكن سأذكر مثال لابد أنه قد مر على الجميع مثله أو رأيت حالة تشابه ذلك المثال. فمثلا عندما تحضر إلى جنازة معينة فتجد شخص ليس بالقريب للميت، لكنه أخذ يبكي بكاء شديد، فتجدنا نقول بغرابة فلان متأثر جدا بهذه الجنازة. ومثال آخر، قد تشاهد فيلم حزين أو تسمع أغنية حزينة وفجأة تجد دموعك تنهمر بشدة، وكأن ما حدث في الفيلم حقيقة، أو أن كلمات الأغنية كتبت من أجلك. والحقيقة أن الشخص المتأثر بالجنازة والآخر المتأثر بالفيلم والأغنية يحملوا مشاعر سلبية حزينة متراكمة في داخلهم، قد تكون لسنوات، وجاءت الفرصة ليعبروا عنها ويخرجوا ما بداخلهم. الكاتب يرى أن هناك 3 طرق للتعامل مع المشاعر السلبية هي الأكثر استخداما بين الناس. أولا القمع، ومعناها كبت المشاعر ودفنها داخلنا، لكن للأسف بعد مدة تؤثر تلك المشاعر على حالتنا الصحية، فنجد آلام في العضلات والرقبة وصداع ومغص حاد واضطرابات والتهابات وارتفاع في ضغط الدم وحالات جسدية أخرى. الطريقة الثانية التعبير، أي بمعنى آخر الفضفضة لمن حولك بما تمر به من هموم ومشاكل، ويظن أصحابها أنه تنفيس لما في داخلهم، ولكن الحقيقة أن هذا الأمر ينمي تلك المشاعر داخلك. الطريقة الثالثة الهروب، وهو أن تبعد نفسك عن تلك المشاعر السلبية، إما بمشاهدة أفلام أو السفر أو الخروج مع الأصدقاء، والبعض قد يصل إلى درجة تعاطي المخدرات، وهذا بالتأكيد لن يغير شيء، فما زالت المشاعر السلبية داخلك ومسيطرة على حياتك. وهناك بعض الناس تجد داخلهم مواقف أو قصص حصلت معهم قديما لا يريدون حتى تذكرها لأنها موجعة ومؤلمة، فيخشى منها فيبقيها داخله ولا يعرف كيف يتصرف معها أو يطردها بعيدا عنه. هناك شيء يسمى مقياس الوعي، ونجد فيه مشاعرنا مقسمة 3 أقسام. أولها مشاعرنا السلبية مثل الحزن والخوف والذنب، ثم المشاعر الانتقالية وهي ردة الفعل على المشاعر السلبية مثل الغضب والشجاعة والكبرياء، وأخيرا المشاعر الإيجابية مثل الاستعداد والتقبل والحكمة. أحيانا يحدث لنا أننا نتخيل أنفسنا في موقف لم يحدث لنا، ولكن رأيناه في فيلم أو سمعنا قصة معينة
فمثلا تتخيل أن صديقك المقرب لك قد مات، فتشعر بالمشاعر السلبية وهي الحزن والخوف والقلق. ثم بعد ذلك تبدأ تفكر: لو حدث فعلا هل سأبقى طوال حياتي بتلك المشاعر السلبية؟ فتبدأ بالغضب والشجاعة، وهي المرحلة الانتقالية. وبعد فترة تجد نفسك خرجت من تلك الحالة، وبدأت نفسك تهدأ وتسلم للأمر، وتكون أكثر حكمة واستعداد للحياة الجديدة بعد فقد صديقك. وهذا الأمر لم يحدث، كل ذلك تخيل، وهي فرصة تأهيل للشخص لمواجهة مثل هذه الأحداث المؤلمة. ولكن ماذا لو كان ما تخيلته حقيقة وحدث بالفعل شيء مؤلم لك؟ فهناك طرق وجهنا لها الكاتب للتغلب على مشاعرنا الحزينة الماضية. أولها التركيز على التفريغ، لا تكتم ما تشعر به بوعي أو بدون وعي. ثانيا، لا تبحث عن أمور منطقية لتلك المشاعر حتى لا تقسو على نفسك، فالجميع لابد أن تمر عليه تلك المشاعر السلبية في حياتهم. ثالثا، عبر عن تلك المشاعر بما تراه مناسبا: بكاء، كتابة، التحدث لمن تثق به، وغير ذلك. رابعا، ستجد من حولك ينتقدونك أن مشاعرك تلك زادت عن حدها، ويجب أن توقفها. أنت الوحيد الذي تقرر متى تنتهي تلك المشاعر، فلا تحسب لها وقت معين، دعها تأخذ وقتها حتى تخرج منك تماما. خامسا، بعض المواقف لا تنسى سريعا، فتجد نفسك مثلا عند فقدك لحبيب كلما تذكرته حزنت، ويتكرر ذلك الموقف كثيرا، ولكن ستجد أن درجة الحزن تقل مع الزمن. سادسا، بعض الأشخاص مشغولين تماما، لا يجدوا الفرصة لتفريغ تلك المشاعر، وبالتالي عليهم تخصيص وقت كل يوم يجلس ليتذكر كل المشاعر السلبية التي مرت عليه ويبدأ في عملية التفريغ. سابعا، اعترف بما تشعر به، وحدث نفسك إن لزم الأمر: قل أنا خائف من المستقبل ألا أجد وظيفة مثلا، وعش المشاعر بكل تفاصيلها. ستجد بعد فترة من تطبيق تلك الخطوات في التعامل مع المشاعر السلبية أنك أصبحت في مرحلة التسليم والأمان، وتستطيع أن تكون قويا في المستقبل اتجاه جميع الأمور الصعبة. أما ما حدث في الماضي وقد فرغت مشاعرك اتجاه ذلك الأمر، بقي أن تفكر فيه من ناحية إيجابية ثم تغلق ذلك الملف. لا تترك المشاعر السلبية تسيطر على حياتك. حياتك مهما كانت مثالية في الكثير من أمور الدنيا، وما زلت تحمل المشاعر السلبية، فتأكد أنها ستعكر صفاء حياتك المثالية. واعلم أن الإنسان لا يمكن أن يعيش بدون مشاعر، فاسمح للمشاعر السلبية بالرحيل حتى تحل محلها المشاعر الإيجابية. أخيراً، أتمنى أن تكون حياتكم مليئة بالحب والسلام والأمان. شاركوا الحلقة غيركم حتى تعم الفائدة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد، وادعموا الفيديو باللايكات. دمتم في حفظ الله ورعايته، في أمان الله. Yusuf Animation.